السلام عليكم يا اهل البيت. Ça va ياسمين ايناس؟ Non, juste story. اجي قولي لنا السلام. سلام. تقربتي تغملي في هذيك ال chambre. والو، ça va؟ Oui. Ah bah c'est bien. T'as déjeuné؟ Oui, j'ai déjeuné ce matin. OK, ça va البنات، كيف حالكم؟ C'est vrai غبرت عليكم غير البارح، غير البارح اختي غبرت عليكم. ناري اختي على الصهودات في هاد مراكش، ما نعاودش ليكم من 45 للفوق، d'accord؟ ايوا يا لاله عليك، نعاودها لكم بحال الخريطه. اش غنقول لكم اختي؟ كنت قاعدة المهم شي قاعدة ما بيا عليا، ارسلت واحد المهم راكم عارفين مالين الدار جابوا لي هذاك الحولي تبارك الله قدو قداش. شفتوا هذاك البانيو تبارك الله، داك راه يوكل دوار، شو شحال فيه ديال. ايوا لاله عليك، انايا داك اللحم اختي ما يمكنش ليا ناكلو كله. انا نقول لكم الصراحه، تسناو. نفس ال sonnette في المغرب كامل، فراسكم هاد ال sonnette غنديرو نبدلو. كنكون في شي ادارة ولا شي حاجه، حتى كيبدا هاد ال sonnette كيصوني كنسحب لي تليفوني. دابا نقول حمزة يبدل ليا، ما عرفتش شنو كيتبدل. قلت لكم لاله عليك، المهم داك اللحم تبارك الله كثير كثير بزاف. انا ضروري خصنا نفرقو، ما يبقاش عندي، لانني اللحم الاحمر انايا راه ما عزش عليا، باش تكونوا عارفين هاد النقطة فيا. انايا اللحم الاحمر ما عنديش معاه بزاف، نبغي les escalopes، الى اللحم الاحمر غير شي كفيته، اما مرة كندير به كسكسو، c'est tout. اما هكا tous les jours ولا هادي c'est impossible. Ces derniers jours كلينا بزاف اللحم الاحمر، وحمزة اصلا خاصوش ياكلو نهائيا لانه خصو يهبط الكوليسترول ديالو. المهم الشيفور اللي خدام معنا تلاقى معاه واحد السيد، كان هو déjà سولو لا كان لقى شي فيلا في هاد البلاصة اللي فيها حنايا. انا كنت باغا في هنايا صراحه، كنت باغا هنايا، وهذاك الشيفور سول. ايوا لاله عليك، هو يتلاقى مع هاد خونا هذا اللي هو كنسولو، تلاقى معاه قال ليه ضربتي الهمزه، السيدة ما عطاتني والو، ما خلصتنيش، ما سميتو شريتو هذا. وعيط ليا قال لي راه واقف عليا هذاك، هو gardien في شي gardien في des apparts في pardon gardien في شي فيلات هنايا، وهنا وهادي وديني عندها وهادي وجايبو عندي. قلت له عمرك لا تجيب لي شي حد بحال هذا النوع هذا يسوي. وانا قلت لي جيبوني شي حد انايا الحارة طالعه في هاد مراكش وانا باغا مع من تشد، حيتاش اصلا انا هاد السيد فين عمرني شفتك اخويا؟ فين عمرك قلبتي معايا؟ فين عمرك شتي معايا شي دوا؟ فين كنعرفك؟ وانت شوف بنادم ترى درجه يدق عليا، والسيد انا لا عمريني شفتو ولا عمرو شاف معايا شي دار ولا عمرو وراني شي دار، وجا قال لي ديني ندق. وانا هاد الفيلا شافتها معايا واحد البنت، هذيك البنت هي اللي بقات كدور معايا من نهار بديت تنقلب، لقيتها غير في افيتو، d'accord. لقيت واحد l'agence، وهذيك l'agence صيفطت معايا ديك البنت، وهي اللي بقات تقلب معايا. تقريبا شفنا واحد 40 ولا 50 فيلا، d'accord. هي اللي وراتني هاد الفيلا صراحة، وهي اللي خلصتها انايا، هي اللي كنعرف انا. الشيفور ديالنا يشوفك ولا شي واحد كيعرفني يسولك ولا وريتيها لي من بعد. انا شريتها عن طريق هاد البنت، يعني اول مرة انا جيت نشوفها مع هاد السيدة هادي، والسيد جاي يدق وهاجم وهادي كيسحابني انا يا سوي هلالي. تا انا نيت انا ما من العاكزين، هودت ليه قلت لي اش بغيتي؟ قلت لي اخويا واش وريتيني انا شي هاد الدار هادي؟ كاين هادي وريتها لي واحد السيدة ما كنعرفكش انا، فين عمرني شفتك؟ لا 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 هاك هي غير نمرتي، لا لا راه حيتاش انا كنت وريتها لهذاك. وشوف بنادم والسيد قال لك وقف عليا وقال لي والو تمشي تورشي ندق عليها وتصير سميتو نمشي زعما يهدر معايا. وجاي السيد تيصوني عليا وانا مهوده عنده ما من العكزيش كما قلت لكم. قلت لي فين عمرك وريتيني شي فيلا؟ فين عمرني انا شفتك؟ قلت لي كون كنتي وريتيني نخلصك، مستحيل انا ما نخلصش واحد geste يدير معايا geste هكا هك، مستحيل نرسلو بلا خلاص. الحمد لله تا راجليت عمرني ما ضيعت شي واحد في درهم ولا في اورو، يا الناس اللي خدموا معايا لا في فرنسا ولا هنا، jamais ضيعت شي انسان في درهم، واللي ضيعته في درهم انا نتمنى ليه ما يسمح ليا لا في الدنيا لا في الاخرة. هاد السيد لا عمرني شفتو ولا قلب معايا وجاي كيدق عليا باغي الفلوس. وشوف السيدة اللي قلبت معايا دات. فلوسها من طقطقت السلام عليكم وديرنا راها متبعاني. هذا لا عمرني شفتو ولا عمري سميتو ولا عمري عرفتو، وراجل بعقله. انا راني ما سهلاش، انا كون كنت ساهله والله ما تلقاوني هنايا كنسطوري لكم في هاد البلاصة هادي. ما سهلاش لي وما تسهلوا حتى شي واحد. اللي جا بغا يحكم حكو والدي. الصانيت انا ما من العاكزين، مهوده لي حفيانه. قلت له خويا فين كنعرفك؟ فين عمرك شتي جيتي درتي معايا visite لهاد الفيلا هادي؟ ما كنعرفك ما كتعرفني، اش بغيتي؟ قلت لي السيدة اللي شافت معايا هاد الفيلا c'est une agence، عمرك شتيني؟ عمري هضرت معاك؟ سبحان الله. وراه كلهم بلي كتبداو تقلبوا هنا في هاد مراكش كلهم يعرفوكم شحال عندكم ديال ال budget، شحال شريتو، واش ساهلين في البيع والشراء ولا لا. قسما بالله الى الحظيه تيعرفوك شحال شريتو ومن شريتي، واش بكريدي ولا sans crédit، وشحال قلبتي من دار، واش راكي difficile في الشراء ولا سميتو. هاد السمطريه هادو راه خطر خطر الا القليل. سبحان الله. بلا هذاك السيد اللي التقيت معاه شاف لي المحل، هذاك انسان honnête، الوحيد اللي honnête. هاي هاي جاي حتى الرحبة الفليو بغى يعطس بنادم. ترى ناري وحق الله العلي العظيم. شوفوا راه تنقول لكم الصراحه، والله ما كنتو vraiment عندكم الجهد يا تيديروها بكم، واخا الجهد ملي تكون عندكم يديروها بكم. 70,000 كاميرا ويديروها بكم، تعطيه هكو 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 ويديروها بكم. Vraiment خصكم الجهد ديال الحرب. حتى بعض المرات كنقول لحمزه: mais c'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ كاين شي حوايج، mais c'est quoi ça؟ قسما بالله faut faire très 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 attention. البنادم تيدق عليك بحال واكلاه برزقو، انت ما عمرك ما شتي كمارتو ولا هضرت معاه ولا rendu ليك service، باغي من عندك وباغي يجقرك. Voilà le mot، يجقرك. كاين اختي، راه اختكم ما من العاكزين، ما من العاكزين اختي. بنات، هاد الكسيوه هادي عجباتكم كاملين، خديتها من الاحباس، راه كاينه تقدروا تلقاوها دايرة 5 اورو، 50 درهم. عرفتوا على رطوبيه وفيها بالسروال والفوق. شريت منها لبناتي، شريت هذه اللي غير une pièce الاناث، ما لقيتهاش، لقيت غير 12 عام، شريت منها الاناث وشريت بالشروط الفوقاني 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم، تلقاوها في الاحباس، d'accord. بالنسبة لمراكش انا خديتها من الاحباس. واحد السيد عرفتي جايب منها الاطنان، وخديت الاولى عجباتني ومشيت عاوتاني رجعت عنده، راه صورت لكم ستوريات اللي بقيتو عاقلين. 50 درهم اللي دايرة، vraiment كتجي زوينة ورطبه رطبه وصبني وردي، و vraiment ما تحسوش بالصهد معاها. Voilà. شكرا اختي على الراي ديالك، والراي ديالك يحترم. C'est vrai، la piscine شفت انني ممكن ندير ليه هذوك les barres ديال ال bois سميتهم، ما عرفت فين كيداروا هنايا، خاصني شي واحد professionnel، ومع ذلك professionnels sont pas honnêtes. والله بلي نقول لكم شحال من حاجة عاودتها، شحال من حاجة عاودتها، والله لحد الساعة دابا راه غادي نعيط لواحد باش يعاود لي واحد الحاجة اللي خلصت عليها واحد اخر. داكشي علاش ما زعمتش انني نديرو، بغيت نتساراح، تجيب شي واحد يعصبني، يدير لي داكشي مخسر ويعصبني، وانا صافي je suis à bout، بغيت نرتاح من هاد ديري فعلي هادي. دابا اختي كنتسنى في الصالون المغربي، شحال راني متشوقة ن partager معاكم. درتو بالشهوة و vraiment حتى السيد اللي خدموا ليا شرح ليا مزيان، tellement شرح ليا مزيان، حتى شرح ليا حتى المخاد الزوقه ديالها مع تجي vraiment. الحاجة اللي خلاتني نزعم نديرو مع السيد انه شرح ليا مزيان، وهذه هي النقطة اللي كنبغي، انا تنبغي الناس يشرح.